كل ما شفت البحر أحكي معاه واطلبه لمس العذر سبة غيابي. والصحيح انه غصب، والصحيح انه من حمول التعب اللي جتني من ألم في دنيا مليانة عجب. مرت الجوفي بيوم اني فقدته، بس طابت ريحتني يوم انا بعيوني شفته. يا بحر وش ممكن احكي عن غيابي، وش بعيد؟ انت تدري باللي فيني حتى لو عني بعيد. يا بحر شفت اللي فيني، صرت انا في كل يوم من غيابي مثل ظل للغياب. وين ما يبعد معاه خطوتي تتبع خطاه، حتى لو صار البشر في وسط عيني حظي راميني وراه. حاضر بنفسي ولكن في غياب، عايش بنار وعذاب. يا بحر شوف السما، غيم السما تبكي علي، صار كلي ممتلي، الدمى صارت مطر، القلوب أمست حجر، والجروح بكل وقت من العمر لا ما تروح وبس تجي في دواخل داخلي بس تمتلي، ومنها صرت المبتلي. يا بحر اسمع بعد، زاد في بعدك جروحي، أتعبتني صرت مقواها جروحي، انقفل باب الفرح في وجه حرفي، وانخذل شعري وبوحي. ويش أسوي يا بحر بالله قل لي؟ العمر يمشي وكل خطوة المشية فيها تتساقط جروحي. ويش أسوي يا بحر بالله قل لي؟ وفي كلامي ما في معنى للحروف حتى لو كانت ألوف. ويش أسوي يا بحر؟ والبشر ما بين حي انحكى حكيه تعوف، ولا شخص ضاق صدره كان في الضيقة يموت. اختنقت وصرت مثله ولا بغيت أصير مثله. شفت حالي يا بحر ولا يا محل السكوت؟